عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 218 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانه العشرة المبشرون بالجنة. وفي مسرحية كانت لسيد رئيس اسمها العشرة الطيبة. بالتالي المسرحية دي أحسن كتير قوي من المسرحية اللي اتعملت حديث. وبيقول لك إيه بقى؟ بيقول لك أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. يعني الحديث كده يضحك، زي ما يكون واحد يعني عامل ايه قال يعني بيعمل مزاد يعني، فلان في الجنة وفلان في الجنة وفلان في الجنة وفلان في الجنة، يعني وبعدين تعد يا عم تقوم 10. طب ما تزود؟ لا، يقول لك هم دول. طبعا يعني نناقش بقى. يعني احنا قلنا كثيرا ان النبي عليه السلام لم يكن يعلم الغيب، وليس له ان يتحدث فيه. والآية 50 من سورة الأنعام تقول: ولا أعلم الغيب أمر أن يقول هذا. والآية 9 من سورة الأحقاف: قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم. لا أنا عارف إيه اللي هيحصل لي ولا إيه اللي هيحصل لي، سواء في مستقبل حياتي في هذه الدنيا أو في الآخرة. فبالتالي هو ما يعرفش. لكن احنا بنذكر بعض الاحاديث، احنا بننكر كل الاحاديث زي ما انتم عارفين، ننكر نسبتها للنبي او ان تكون جزءا من الاسلام. لكن في بعض الاحاديث اللي هي تقوم يعني بتشويه عقليه المسلمين، بنتعرض لها عشان خاطر نناقشها، عشان خاطر يعني نحاول بقدر الامكان تنظيف قلوب الناس من تاثيرها. فمن ضمنها العشر المبشرون، ده حديث بقى الكل بيتهيأله ان ده حديث يعني مية مية. وطبعا لو قلنا القرآن بيقول كذا والى اخره، مهما كان يعني هم على قلوبهم يعني في آذانهم وقر وعلى قلوبهم عانى وفي أكنة على قلوبهم إلى آخره. لكن خلينا هنا نقول بقى إيه، إنهم ذكروا بالذات صحابة الفتوحات اللي هم ارتكبوا أكبر خطيئة وأكبر كفر، وهم اللي جعلوا شوهوا سمعة الإسلام لغاية دلوقتي. وهم بسبب الفتوحات يعني تكونت على هامشها الديانات الأرضية من سنة وتشيع وتصوف فيما بعد يعني. لكن احنا عايز بس اذكر حاجة صغيرة جدا يعني من خلال ما ذكر في التاريخ. طبعا ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وفلان وعلان دي شخصيات تاريخية. ربنا سبحانه وتعالى لم يذكر اي اسم من هذه الاسماء في القرآن الكريم. هي شخصيات تاريخية، لكن الدين الارضي دايما بيحول التاريخ الى دين، ويحول بعض الشخصيات التاريخية الى آلهة. فحول الناس دول الى آلهة، وبعدين ادى حديث بدخلهم كلهم في الجنة، اللي هم العشرة دول يعني. طبعا الصحابة عند الجماعة السنيين كلهم ثقة وكلهم عدول، يعني كلهم معصومين من الخطأ، ده اللي بيقولوه يعني. آه بناخد من تاريخهم ذاته بعض حاجات يعني عثمان لما قتل هو عثمان كان فاسد جدا، الناس ثاروا عليه وقتلوه فيما يعرف بيوم الدار. كان له يوم مقتله ترك 30 ألف درهم، يعني 30 مليون، و500 ألف درهم يعني زيادة، و100 ألف دينار، ونهبها الثوار، بالإضافة إلى 200 ألف دينار من الأصول التي تترك. طبعا ده كله جاء من نهب الشعوب التي احتلوها. الزبير بن العوام كان فقير، يعني كفير جدا في أول ما هاجر المدينة، وكانت حتى امراته بتطعم الفرس بتاعه بنوى النخل. بعد كده لما مات بعد الفتوحات وبعد كذا وبعد كذا، طبعا كل ده أنا بجيبه من الطبقات الكبرى لابن سعد ومن تاريخ المسعودي، أنا ما بجيبش لحد من عندي يعني. الزبير بن العوام كان لديه 35 ألف درهم، و100 ألف دينار، ويقال 51 ألف دينار، و52 ألف درهم، بالإضافة إلى مساكن وعقارات وخطط، يعني شوارع في الفسطاط والإسكندرية والبصرة والكوفة.
كما ترك غابة أو بستانا هائلا بيع ب1000 600,000 دينار. الحاجات دي جاية منين؟ البيوت اللي هي في الفسطاط والإسكندرية والبسطة والكوفة فين؟ من عرق مين؟ أملاك مين؟ ده كله سحت. ده الأستاذ اللي بيقول لك هيخش الجنة. عبد الرحمن بن عوف، وده مات بدري شوية، مات سنة 32 هجرية قبيل مقتل عثمان، ترك ذهبا كانوا يقطعونه بالفؤوس حتى محلت أيدي الرجال منه. ساب فلوس ذهب كانوا بيقطعوه بالفؤوس لغاية لما الرجال ايديهم اتمحلت أو يعني. طيب والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. الراجل ده جاب الفلوس، ده الذهب ده كله، من أكوام الذهب دي كلها منين؟ من عرق الناس الغلابة، من أموال، من دماء البلاد المفتوحة. سعد بن أبي وقاص ترك 250,000 درهم. ابن مسعود توفى 32 وكان من ضحايا عثمان، وقد حرمه عثمان من عطائه سنتين، ومع ذلك ترك 90,000 درهم. امسك بقى طلحة بن عبيد الله اللي هو من ضمن العشرة. بيقول لك كان في يدي خاتم من ذهب فيه ياقوتة حمراء. يعني خاتم من ذهب وفي ياقوتة حمراء في هذا الخاتم. راجل ما شاء الله. وكان يراده من أرضه في العراق 1000 درهم يوميا. الضياع بتاعته في العراق بعد ما فتحوا العراق خد منها جزء كبير بقى وعملها ضياع له، كان بيجيب له في اليوم 1000 درهم، أو في رواية يقول لك ما بين 400 إلى 500 ألف درهم سنوي. وترك بعد موته 2000 ألف درهم و200 ألف درهم و200 ألف دينار. وترك أصولا وعقارات ب30 ألف درهم. وترك، امسك دي بقى، وترك 100 بهار مليئة بالذهب، في كل بهار 3 قناطير أو 2 من الأرادب، يعني ترك 300 أردب ذهب أو 200 قنطار ذهب. الكلام ده يا أخوانا موجود في طبقات ابن سعد الجزء الثالث 53 76 77 175، وفي بروج الذهب المسعودي الجزء الأول 400 544 545. ده بقى الجماعة اللي هم دخلوا الجنة، ناس ظلمة سفاكين للدماء أكلوا أموال الناس بالباطل، وقال لك دول 10 مبشرين بالجنة. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.